السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كل سنة وانتم طيبين، ورب يجعله عيد سعيد علينا وعليكم. وبصوا بقى، احنا هنا كده ايه، قلنا بقى نقوم نجهز كده فترة العيد وتجهيزات العيد بقى، ونشوف التعب اللي احنا تعبناه من الكحك والبسكويت والبيتي فور. عملنا شوية حاجات بصراحة كانت جميلة، كلها كانت ناعمة كده وكانت حلوة. بصراحة كانت حلوة قوي. الحمد لله الحمد لله بفضل الله، كل اللي يدوق منها يقول لي والله جميلة. اللهم بارك. بصوا هنا كده كنت مزوقة بقى البيتي فور، كنت عاملة له بقى البيتي فور لما بتزوقيه بمربة المشمش بيبقى حلو قوي ويبقى طعمه حلو. احلى حاجة مربة المشمش احلى من مربة الفراولة. بيبقى حلو، جربوه وان شاء الله باذن الله هيعجبكم. تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وتفعلوا الجرس وتدوسوا على كلمة كل عشان يوصل لكم كل جديد. هنا كده بقى كنا بنرص الكحك. صلوا بقى على الحبيب المختار كده. وعايزة اشكر كل ام كانت واقفة في مطبخها وكانت يعني بتسعى ان هي تفرح عيالها بأي حاجة حتى لو حاجة بسيطة. لازم نشكرها ولازم نشجعها ولازم نفرحها بان هي يعني جزاها الله خيرا ان هي كانت قايمة بدورها كامل يعني. ربنا يا رب يفرح كل الناس، ويجعله يا رب عيد سعيد علينا وعليكم. ويا رب كل واحد بيتمنى حاجة ربنا يحققها له. هنا كده بصوا بقى كنا رصينا الكحك، وايه نبتدي بقى نرص البسكويت. انا الحاجات دي انا مسويها في فرن البوتاجاز. يعني بجد ما شاء الله اللهم بارك، بجد كانت حاجات تحفة وطعمها كان جميل جدا. عملنا بقى ايه بسكوتات كده وحركات وتكات ايه. خشوا على القناة وشوفوا الحاجات اللي احنا عملناها ونزلناها هتعجبكم وجربوها، حتى لو هتجربي في حاجة صغيرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا كده كنا برضو بنرص ايه، بنعمل اي شكل كده ايه يكون حلو يفتح نفس الولاد ان هم ايه يشجعوا ان هم ياكلوا من الحاجات دي. متعمليش الحاجات دي للضيوف بس، اهم حاجة اهم من ضيوفك ولادك طبعا. ربنا يا رب يبارك لنا في اولادنا وفي ضيوفنا ان شاء الله. بصوا هنا كده كنت خلصت بقى، بصوا شكل الفطورة عامل ازاي. بصوا حاجة كده ايه، سيدي يا سيدي يعني اللهم بارك. هنا كده بقى ايه، خلاص خلصنا ايه نروح بقى ايه نشوف بقى تجهيزات العيد وحلاوة العيد وسوداني العيد وترمس العيد. حاجات كده جميلة. الحاجات دي بصوا انا عايزة اقول لكل واحدة، يمكن انا دايما بقول كده، كل واحدة حاولي تجيبي على قد امكانياتك وعلى قد احتياجاتك. فرحي ولادك بأقل الحاجات يعني بحسب ظروفك فرحي ولادك. عارفة روحي هاتي ب20 30 جنيه شوكولاتات وحطيهم في طبق كده مع شوية سوداني مع شوية ترمس، هتلاقي نفسك كده ان انتي فرحتيهم. ربنا يا رب يدخل الفرحة والبهجة والسرور على قلوبنا كلنا. بصوا هنا كده بقى ايه الترمس بقى والحمص والليمون، كانت الاطباق دي كانت مليانه ليمون عشان عيالي بيحبوه بالليمون قوي. والشوكولاتات بقى وايه يا سيدي يا سيدي يا سيدي على الجميع. يا رب ان شاء الله يجعله عيد سعيد علينا وعليكم، ونكون دايما خفاف عليكم. وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وتفعلوا الجرس وتدوسوا على كلمة كل عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مش انا هحط